سلام تعنا بالله زخبركم تقاتلتي مربات ريفويس يوتيوب channel كما يتنحو نلومي بزعبا هل كنت تهاجرنان أبزو بغرنا أفريقيا زرعو زلو عدش معوالتاتن زرسس حاتير مرب حزنا نباهم كريمنا لنا كمتروك سافتا مربنا مسحنا خطنهن كتكاتو لنان بخبري نعدم أبو ساعات من سحب سرايت فدرال كاب استفلاليا كتماتات كل التقراي سيبو أبت خبابي كبيد كوينات كيولا لعل سقات حدير يركب قد ما هموش عمت أبيلو استجمرن أب كل تشاني سرانجلتن بسمع سلام بريتوريا استزازمن كوينات تقراي أجمامرو لك كم زناي حجينيرو سبسلطانات هوعات مش سبسلطانات فدرال منقسي أم فتات مساتو ما كلا منقسي هاجر نتقلل نمتماي باجت حانيقو ندادي إخلي مدهانيت كم أمبررا دوب مباليو هلو خطواتيو أبزوان دما بتماسلي باجتن برران بوقع دويلو أب محبراو قربات دما بستوسنا ملكعون داتا سانا ممتو نمغفات كوينات مخنيات كخون كم زغليو زغل زلو لو معلتي كاب تقراي زوت زلو أسائلن فيديوهاتن مغالة أبستوسنا كابيتات جوجو مبالون هزبي رعيدو خمزولو نيزو ملاخت أتكلل كاب تزحلف كوينات جينا قسلو كحاوية داقماي كوينات كولا جاف مبتحو بزحات منسيات تغاموم كسمعو جيرو مالو أتي تفرارمو سمع برساساي تقبرو تسماميكم ببيرو فرمو تتصنيحكم أكدماسو نزي هزب أخلو زدفو منسيات كملوسو يكولنهم سلازي نسلازي ناديتات كتبلو وقي أوقدو أم بالهم زلو تزقرن إزخوينات مزولع فدرالي خون هوعات تقدن يقبان بتورنات وي تقديدنا زأتنا يكوينات مبالو ما يتعرفنيو سلازي دحر خوينات ناب سمع سلام ممتعكم زي تعرفتو خوينو اتسمع كلمة خوينات غيركم نزي هزبي عرفت سكابو جيجنت كوينات بمتراف بر بمولع كلك عيبلن حزب تقرأ يغون حزب إثيوبيا دمت تيت سلشي ويو سلازي كاب حلفنا نمهار زب الحسابي ونوزحات غازي يزركب بحث يرون تزحلفة تمكرون زبل عقان زبن تملكت حاتر فيديون قابزكم كاتلنا بتقرنيا ترجمنا أنا غرباينا የኢትዮጵያ ጉዳይ በጣም ነው የሚያሳዝነኝ የትግራይ ጦርነት 49 ቢሊዮን ዶላር ዲቫውር አርጓል የተባልነ ነው እምሽክ አርጎ በልቷል ማለት ነው በ49 ቢሊዮን ዶላር ምን ልንሰራ እንችል ነበር በ49 ቢሊዮን ዶላር 13 ዳሴ ግድቦችን መገንባት እንችላለን በ49 ቢሊዮን ዶላር ለ3 ሚሊዮን ስራ አጥ ወጣቶች አንዳንድ ሚሊዮን ብር ሰጥተን ስራ አጥነትን ልናስወግድ እንችላለን በ49 ቢሊዮን ዶላር ከ200 በላይ እንደ ዳንጎቴ አይነት ሲሚንቶ ፋብሪካዎች ከፍተን በጣም ብዙ ሺህ የስራ ዕድል መክፈት እንችላለን በ49 ቢሊዮን ዶላር ይሄ አምባሳደር ጋር ያለው ትልቁ የንግድ ባንክ ኦፊስ ማለት ነው እንደሱ አይነት ከ200 በላይ መገንባት እንችላለን በ49 ቢሊዮን ዶላር ጀርመን ክላስ የሆኑ 1600 ሪፈራል ሆስፒታሎች ገንብተን የአፍሪካ የጤና ችግርን እናስወግድ እንችላለን በ49 ቢሊዮን ዶላር ኢትዮጵያ ውስጥ 220 ሺህ ገደማ የሚቆጠሩ ሴተኛ ዳሪዎች አሉ 150 ሺህ የሚገመቱ ጎዳና ተዳዳሪ ህፃናት አሉ ሌላ ደግሞ 600 ሺህ የሚገመቱ ጎዳና ተዳዳሪዎች አሉ ጧሪ አጡ አረጋውያን ምናምን እንደዚህ መንገድ ላይ ወድቀው የቀሩት ማለት ነው 1 ሚሊዮን ብንላቸው እነዚህ ሁሉ ለነዚህ 1 ሚሊዮን ማለት ነው ባለ 3 መኝታ ፈርኒሽ የተደረገ አርገንላቸው 1 ሚሊዮን ብር መንቀሳቀሻ ልንሰጣቸው እንችላለን ለ1 ሚሊዮን ሰዎች ማለት ነው በዚህ ብር እታ አቅራቢ ነዚክ ሰምዕን ከለኹ አዘይ ዘሐዝን ኩናት ክልል ትግራይ ካብ ምጅማሩ ክሳብ ብሰምዕ ሰላም ፕሪቶሪያ ዝዛዘም 49 ቢሊዮን ዶላር ይወድዮ ብ49 ቢሊዮን ዶላር እንታይ ክንሰርሕ ንኽእል ነርና ብ49 ቢሊዮን ዶላር 13 ግድብ ህዳሴ ክንሃንጽ ንኽእል ብ49 ቢሊዮን ዶላር ን3 ሚሊዮን መንእሰያት 1 ሚሊዮን ሂብና ሽቕለት አልቦነት ክንወግድ ንኽእል ب49 ቢሊዮን ዶላር ልዕሊ 200 ከም ዳንጎቴ ዝኣመሰሉ ካምፓኒታት ከፊትና ብዙሕ ናይ ስራሕ ዕድላት ክንፈጥር ንኽእል ب49 ቢሊዮን ዶላር ልክዕ ከምቲ ኣብ አዲስ አበባ ዘሎ ዝነውሐ ህንፃ ንግዳዊ ባንክ ልዕሊ 200 ክንሃንጽ ንኽእል
ب49 ቢልዮን ዶላር ጀርመን ክላስ ዝኾኑ 600 ሆስፒታላት ሃኒፅና ናይ ኢትዮጵያ ጥራይ ዘይኮነ ናይ አፍሪካ ናይ ጥዕና ፀገማት ክነወግድ ንኽእል። ብ49 ቢልዮን ዶላር ኣብ ውሽጢ ኢትዮጵያ ዘለዉ ፋይቶት ተናቤቲ ጎደና ዝኾኑ ህፃናትን ሽማግሌታትን ተደሚሮም 1 ሚልዮን ይኾኑ እዮም ተዳሊናዮም። ነዚኦም ነፍሲ ወከፎም በዓል 3 መደቀሲ ገዛ ምስ ሙሉእ ንብረቱ ጌርና 1 ሚልዮን መንቀሳቕሲ ክንቦም ንኽእል ይብለና። እዚ ኩሉ ክሰምዕ ኣዝዩ ዘሕዝን እዩ። እዚ ኩሉ እንዳረኣኻ እንዳሰማዕካን ድማ ዳግማይ ኩናት ምውላዕ ማለት ናይ መወዳእታ ድንቁርና ጥራይ ክኸውን ዝኽእል። ኢትዮጵያ ብልቃሕ ይኹን ብኻልእ መገዲ ትረኽቦ ኣታዊታት ናብ ኩናት ጥራይዳ ክተውዕሉ ኣኺልዋ። እስኪ ዝጠመየለውና ሕፅረት ማይ፣ ስእነት መድሃኒት፣ ኣገልግሎት ሕክምና፣ መጓዓዝያን ዘለዎም ክፋል ሕብረተሰብ ቁልሕ ንበሎም። ክንዲ ዘኽፈል ዋጋ ይኽፍል ብረትን ጥይትን ኣቐሚጥኩም ንዝርብ ዕዱማትን ቁሩባትን ኩኑ ዝብል ድምፂ እዩ ካብ ብዙሓት ዝስማዕ ዘሎ። ሰላማት ተመሓዲርኩም ካብ ራስካ ተላዒልካ ንጉሆሲ ደስ ለይብሎ ገጽ ሰምዕ ተለካ ብጣዕሚ ኢካ ትርበሽ። بزي ايربورت تعطيو بزي كحكح تجميرو بزي تشيلو بزي قال وا لحلفنا يجي كو عيفوتنا يي لحلفنا يجي سينا حسناي قنا دم ناسي اي درقي ان تجرايسي كسع خزي نالتسوى ولدا فوتوغراف ام من دق يتسكل لا رأيت خيت ربشتو هايلس فوتو ودا تدفي النبرلو قنا كو انا كو قسنا كو حواي ودي ويسو لحلفكم تتنافق وسواتني اغميكم همي مكرت نافق ديخا دم تم أكاديو كنا فرين فقيو أنا تردأني أنا خزلة بزنجار الذكر اللي هزول لنا أي مسلني وسلامنا هنا سرحنا بكيزينا عتينا جزانا نهرس نورانا نمرح بيت السنة أفوينا بلوم سريحو جزء عتيو هندي قلت أور 7 يوم وببعي ساعة عملتو قديتا ديو كل جنريشنز ما أنا درك تعمني وما لديو نال حلفو ولدنا الرأي وانا درك وإحنا لدحر 10 عامتات رئينا يعوانا لبسيحو دحر حزل لما تولدو تايجيرو وتايجيرناكم بقولت أنا عندي تجارو بتي قدم حزي زحلفنا يو مكران سقين تراوماتايزد كوينا إنا كسام حمام البصحنا لنينا بزح نجار أنا بقليس بزح نجار حميمة إيه بس دورنا نسنا تحاوي سن مستزنبرن نيجل حزن كابون كم تفلتوا درجة أو كلنا موت أتي بزحت حزين نعينا تساقينا عينا نبيعنا عينا أو الساعات زي أنا تقرأي قادس أشورانس نيجزافير متنعنا نيجزافير تبعت يدلينا مبرتة تعيدلينا إلى الحسب كم كريستيان للا كل جزء يتقليه ولا من البات يتقليه تزيت بهالجن سرحي السؤيو ما نمسك موتي واللي بفلاي دمان زيتك أم نجار لو تنزي مت نجار للا تموتي ولا كل جزء منفسي قاتتي يقوية حزسي حدا كريستيانسي نوز مدرزي زمز قال له مخنيات فتصم أي فلتي تزبزح فلتينا نسخات من عالم جويكم نسخات من عالم برهانكم تباهيلنا هنا السلام عرفتي زبسر أجارون بصوات استبارخانيين تباهيلنا هنا أنحنا بزحات كريستيانات جل حزيات يستي حدا بوستات رئيس سنبيدا بالعميد إنجليزي أخذ دقات هذه العيلنا أف كومينتات يوم بقى مالت نايكرسنا ملكة اللوام جن تورنت بالعميد التبابعو دس زولم دس عرفوا رئينا تجرمة أحواتي تسوعنا له عدل ويد مال تسوعنا له نجار ندحر ليه استوعلنا ندحر ليه فلتنا أنحنا ون مستمزت أفقو حذيرنا إنا خنطفق بزحات بناي وعلم ملحس بناي وعلم تخمت بناي وعلم سرح حما نجار يسحويهم أنحنا ونت نجار سبورت نجبر تخينا نبي يمان كندن ملصو مسؤوم سبورت نجبر تخينا نايزخنا وجن كوينا نسأرف تخينا مسأتو مينا نعزد أنحنا ليس ما يوزي قاتا تباهيلنا هنا إزي مالت نمدري سلام النمس عرفت النمس مرققا النمس إنا كريستيانات ترى سباتي كنا نايكزافيران باسادراتنا كن أو كومين تأتيكم تتصارفوا قلتات يرألخو أي جبرن حزي تقراي زدليا صولتيو بحق هزبي ناتي بسمي زصوع تخوينهم سي همبل كوينهم ود بصولتون يمزنو رئيز المصحف قدوس سازي بحق أنا إجزاوي رزبو مخانكم بحق أنا كرسوس تختلتم مخانكم بتقبار باردونا إتو مستقاقو يستوصونو سابات كن الرموم بعد لهونا
ከመይሉ ሰብ ክርስቲያን ኮይኑ ጦርነት ይደግፍ ከመይሉ ክርስቲያን ኮይኑ ሓደ ሓው ኣፍቱ ሓደ ቦታ እናሞተ ይስሕቕ ይቕልድ ኣይግበረን ክርስቲያናት ኣንሕና ናይ ዓለም ጨዊና ናይ ዓለም ብርሃን ኢና እቶም ጸልማት ዘለዎ ብርሃን ክነብረሎም ኢና ተጸዊዕናና ጦርነት እትድግፉ ዘለኹም ናጋውን ጽኹም ተዓጽድዋ ኣንሕናማ ኣብ መዝሙር 46 ኒና እግዚአብሔር ብዝረኸበና መከራ ሓሳረ መከራ ሁሉ መዕቆብ ኢና እዩ ምድሪ ተተናወጸትለ ምንም አይመስለናል ግን ኣብ ካልኦት ሰባት ልበጽሕ ግን ከም ክርስቲያናት ይሕመና እዩ ከም ክርስቲያናት ስቃዮም የሳቀየና እዩ ኣነ ንሞት ኣይፈርሕን ዝፈርሖ ግን ኣብ ጎኒ ኮይኑ ሰብ ክሳቀ ከሎን ክሕምም ከሎን ሕማቅ ነገር ክርእን ከለኹ እዩ ብዙሓት ኣደታት ናይ ተጽናዕናዓን ቤተሰባቴ ኣይተጽናዕናዓን ኣብ ሓዘን ኣለዋ ይብለዋ ክንስቲል ጦርነት ትድግፉ ሰባት ኣለኹም ኣብ ቅድሚ ክርስቶስ ታይልኩም ከም ትምልሱ ካብ ብሓዚ ጀሚርኩም ተዘጋጀው ኢኹም በሉ እሱ ሓደ ሰብ እኮ ክጠፍእ ይደልን ንስኻትኩም ግን ኣብ ዝኾነ ቦታ ተጋሩር ሰበርሰም ተባይሶም እሰይ ትብሉ እሞ ድማ ክርስቲያናትና ትብሉ ክፈርደኩም ክወቅሰኩም ደለይኩንኩን ከም ሓፍትኩም ክነግረኩም ስለ ዘለኒ እዩ ስለዚ ብሓቂ ትሰምዑ ዘለኹ ሓቂ ተኮይኑ እግዚአብሔር መዕቆቢና እዩ እሞ ዝኾነ ነገር ይግበር ስለቶም ሕያወት ስለቶም ጦርነት ዘይደልዩ ስለቶም ዝተሰበረ ልቦም ስለቶም ሕዙናት ኢሉ እዚ ነገር እዚ ይትርፎ ኣቱም ሓቂ ይኹን ኣይኹን ኣብ ማእኸል ኣትኹም እትድግፉ ኣቱም ክርስቲያናት ናይልኩም ጦርነት እተተባብዑ ሰባት ግን لبعلهم عصدوا سبز زرق يصعد أنا أيملكتني نأمنت أنا أيملكتني تورنت هيدقفي دحر حزل الإجزافير عندي كم تزحلف زنوع أكن بعد أي فكدن زني عندي زين نفقر بتشاين كخونا سهزت تورنت تدقفوا كريستياناتنا تقول سوات سرعات جبريخم لتسوعهم العلامان ورو علامهم مدريج أو كينكم نتملج اللي جاز طعمو سوات طعم خطوه وميو نتملج المازلو سوات برهن كتوم وميو سلازي زي كون نجراي تجبرو كلمة عالتي بسفيحنا واقعنا بصور كريستيان أو زمدرزي تأيك سرح زلوه بصور تأي صور حزبل بسفيح خواقعكم يحزقن دنجت تلعيلسي زي كون نجرس للرأخص نعخاتم أدريس المجبار بتشاي مسي إجزاير نتجراي سلام يهبا